السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير جميعا. تنبيه للأخوة الذين يصلون الشفع والوتر بعد صلاة العشاء. بعض الناس حريص على الشفع والوتر يصليها بعد صلاة العشاء، وأيضا حريص على السنن الرواتب 12 ركعة. ترى إذا صليت الشفع والوتر بعد صلاة العشاء ركعتين وسلمت وركعة، تراك ما كملت السنن الرواتب 12، لأن باقي لك سنة العشاء البعدية. فإذا أردت أن تحافظ على السنن الرواتب 12 وتحافظ على الشفع والوتر، فبعد صلاة العشاء تصلي ركعتين وتسلم، هذه السنة البعدية لصلاة العشاء، ثم تصلي ركعتين وتسلم، ثم تصلي ركعة الوتر، فتكون الشفع والوتر آخر شيء. لأن بعض الناس يصلي 3 ركعات، ركعتين ويسلم وركعة، ويقول هذه هي الشفع والوتر، لكنه يكون باقي لك سنة العشاء البعدية ركعتين بعد العشاء، هذه ما صليتها. لأن النبي عليه الصلاة والسلام يقول: من صلى لله 12 ركعة في اليوم والليلة بنى الله له بيتا في الجنة، وهي ركعتين قبل الفجر، و4 ركعات قبل الظهر، وركعتين بعد الظهر، وركعتين بعد المغرب، وركعتين بعد العشاء. شكرا لكم.